عسلامة، مرحبا بكم في TUS مرة أخرى. Donc اليوم ان شاء الله نشوفوا مع بعضنا ال menu rapport. Donc هنا كما تعرفوا ال menu rapport برشا عباد donc تستحقوا. Donc هنا باش نخرجوا l'historique نتاع les utilisateurs نتاعنا، على quelle porte accéder، donc ال pointage نتاعهم، donc les types d'événements. رانا زاد نجمو نطلعوا les types d'événements اللي صاروا على ال porte. Donc كيما تشوفوا، كي نكليكي على rapport فما toutes les transactions. Donc هنا كي نكليكي toutes les transactions، donc هنا اي transaction صارت على ال porte، donc باش يطلع لنا donc ce qui est pointage ولا كان فما un événement صار. Donc هنا كيما تشوفوا هنا description d'événement، donc يطلع لنا كل événement صار. Interverrouillage، donc carte désactivée، donc هنا فما شكون تعدى عندك كارتا ما عندوش accès، juste يطلع carte désactivée ويطلع لك numéro الكارتا، juste يعطينا لنا زاد الوقت وقتاش تعديت. Donc هنا كيما تشوفوا فما par zone، donc nom du périphérique اللي تعدت عليه، donc point d'événement، donc ال porte نتاعنا شنو هو، description. Donc هنا ال personne، en cas personne تعدى على ال porte هذاك وعمل له l'événement، numéro de la carte نتاعو، donc وال lecteur اللي تعدى عليه. Donc هنا زاد طلع لك ال lecteur، est-ce que entrée ولا sortie. Donc بعد ما شفنا toutes les transactions، نمشيو événements à partir d'aujourd'hui. Donc هنا يجم يطلع لك les événements اللي صاروا à partir d'aujourd'hui، معناها تاع اليوم الكل، donc يطلعهم لك هنا. والا donc toutes les événements d'exception، donc اي événement، donc اذا حاجتك انت juste انا باش تكسبورتي les événements اللي صاروا على الباب نتاع les exceptions، donc صارت لك porte ouverte forcément ولا فما l'anti-passback صارت، donc انا نجمو نكسبورتيوها بعد هنا وتخرج انت في fichier Excel. Donc وهنا تنجم تتبعها وتتبع l'historique نتاع الباب، كان صارت عليه incendie ولا صارت عليه حاجه، تتبع الوقت وتنجم تحل عليها بعد. اذا عندك كاميرا ترجع للوقت هذاك، par exemple اذا الباب تحل forcément، donc ترجع للكاميرا وتنجم تعرف الشخص اللي حلك الباب. Donc انا سهل علينا donc les exceptions هنا بال rapport هذا. ولا droit d'accès par porte على porte، donc انا اذا سيليكسيوني porte، donc مش طلع لك ال personne شكون اللي accéder عليه، والا العكس. Donc انا اذا نحبوا نشوفوا ال personne لوين يكسيدي، شنو هما البيبان اللي يكسيدي عليهم، donc انا نكليكي على ال personne ويطلع لك شنو هما les portes اللي عندهم عليهم accès. Donc ولا زاد فما هنا حاجه باهيه برشا ليا في ال ZKBio Access، donc première entrée et dernière sortie. Donc انا ولا يجي ياخذ donc ال sortie، اخر sortie ياخوها واول entrée، donc هنا ويعمل لك export. Donc هنا باش تشوف انت l'historique نتاع ال personnel نتاعك. Donc اذا حاجتك انت تخرج l'historique كامل، تمشي toutes les transactions وتختار ال personne وتعمل له export. واذا حاجتك juste ترى وقتاش اول دخول عمله donc على الماكينه وخروج اخر خروج، donc هنا باش تحصل له donc l'intervalle في النهار، كيما نقولوا قداش كان présent في الشركه نتاعك. Donc هنا تشوفوا هذا كيما تراو في ال rapport première entrée et dernière sortie، نقدروا نجمو اكسبورتيوها لنا. Donc هنا نحطو ال mot de passe نتاعنا ونجمو نكسبورتيوها Excel. كيما شفتوا لنا déjà طلعنا، نجمو نعملو زاد cryptage de données. Donc كانت هذه الفيديو نتاعنا لل rapport. مازالت عندنا quelques vidéos ان شاء الله على ال logiciel هذايا، تابعونا في الفيديوهات القادمين ان شاء الله.